وللمزيد بشأن وجود فيروس إنفلونزا الطيور في الكويت من عدمه ينضم إلينا في الاستوديو مدير إدارة الصحة الحيوانية بالهيئة العامة للزراعة الدكتور عبد الرحمن الكندري. أهلا بك دكتور عبد الرحمن في نشرة 8 مساء. بداية، ما هي صحة الأنباء بشأن وجود فيروس إنفلونزا الطيور في الكويت؟ الحمد لله رب العالمين. من بداية 2017 بداية ظهور المرض، هيئة الزراعة والثروة السمكية حاصرت المرض وقضينا عليه، وبدينا باستمرار البحث عن الفيروس، والحمد لله رب العالمين لحد اليوم ما في أي وجود لهذا الفيروس. وأيضا احنا نطمن أن الفيروس نفسه لا ينتقل للإنسان، هو فقط محصور بين الدواجن. واحنا الحمد لله رب العالمين في خطة لإنفلونزا الطيور من أول ما ظهر 2007 لرصد إنفلونزا الطيور على مدار العام طوال السنة، في فرق وفي عينات وفي فحص. والحمد لله اللي ظهر المرض في طيور زينة مرباة للزينة وليست للتغذية، وتم القضاء عليها وإعدامها الحمد لله. يعني قضيتوا عليها وتم إعدامها أيضا. دكتور عبد الرحمن، شنو الإجراءات المتخذة من قبل الهيئة لمكافحة إنفلونزا الطيور أو غيرها كذلك من الأمراض التي قد تصيب الثروة الحيوانية بالكويت لا قدر الله؟ طبعا عندنا فرق رصد للأمراض، البلاغ عندنا أقسام معنية بهذا الشيء، أن تقوم باستقبال البلاغات اليومية في فرق رصد لهذا. أيضا عندنا لجان مشتركة بين وزارة الصحة لجنة الأمراض المشتركة وهيئة الغذاء والتغذية لجنة سلامة الأغذية، وأيضا عندنا لجان عليا مع مجلس التعاون، وأيضا احنا عضو في منظمة الصحة الحيوانية. فعندنا أيضا يعني الدستور تبع المنظمة يحط الإجراءات والطرق استئصال الأمراض وخطورة الأمراض اللي تنتقل بين الإنسان والحيوان. على هذا الأساس احنا نعمل على مدار العام بيننا وبين المربي وبين اللجان هذه الفنية. نعم، طبعا رمضان على الأبواب، كل عام وأنتم بخير دكتور عبد الرحمن. لكن هل هناك إجراءات احترازية خاصة بشهر رمضان الكريم وازدياد أيضا نسبة استهلاك اللحوم في هذا الشهر لحماية المواطنين والمقيمين من أي إصابة ربما تحدث لا قدر الله أو فيروسات مقبلة في الطيور أو غيرها منها؟ نعم طبعا احنا نعمل على مدار العام سواء في شهر رمضان أو غير شهر رمضان. اللجان هذه مثل ما ذكرت شغالة، ولكن أيضا يبدأ من بداية اللي هو المستهلك. يجب أن يكون يعني يتقصى الطعام اللي هو يشتريه يكون من مصدر معلوم ومن مكان يعني له رخصة تجارية وله إجراء. هذه يعني أحد الأسباب المهمة أن تحافظ على الصحة العامة. واللجان احنا شغالين على مدار العام مع جميع وزارات المعنية بصحة الإنسان، سواء للمنتجات الخارجية أو الداخلية اللي موجودة في الدولة. نعم، المملكة العربية السعودية أعلنت منذ فترة إيقاف استيراد الدواجن والبيض كذلك من دولة الكويت، هل لا زال هذا القرار مستمر؟ نعم طبعا هذا إجراء لكل دولة لها الحق أن تكون فيه. احنا أيضا ناخذ هذا نفس الإجراء في أي دولة تظهر فيها إنفلونزا الطيور. في بعض الدول تتدرج في رفع الحظر وفي بعض الدول ترفع بالكامل. لا طبعا يعني الآن احنا بدينا نصدر بيض إلى المملكة العربية السعودية وبدأت تستقبل البيض والحمد لله رب العالمين. واحنا طبعا في اعضاء مجلس التعاون اذا في اي شيء المملكه العربيه السعوديه تبعث لنا استفسارات او شيء للتوضيح الامر. احنا رفعنا تقاريرنا النهائيه لمنظمه الصحه العالميه عن خلو دوله الكويت المرض. طبعا في اجراءات معينه وفي فحوصات اتممناها الحمد لله رب العالمين، وتم القضاء واعلان خلو الكويت خاليا. الحمد لله. مدير اداره الصحه الحيوانيه بالهيئه العامه للزراعه الدكتور عبد الرحمن الكندري، شكرا جزيلا لك.